ع اجر وحده، ع اجر وحده، وبعد 5 دقايق بنغير اجر. وقبل ما تقولوا لي مين زمر ما حدا بيتحرك من هون. ما عندي شيء اعمله اليوم، انا راسي وراسكم. لك ما تطلقي علي، شيل اجرك على الارض. ولو ما في احترام يا فندم. خلص مين زمر؟ يا عمي مش عرفنا. خلص ما بتنحل حبيا؟ اجرك اجرك.